السلام عليكم، مرحبا بكم معنا فيديو جديد على قناتنا شي حبيبه. الوغ هذا فيديو غادي نديرو فيه ان شاء الله كراميل بور سالي وغادي نديرو الفاصوناج ديال سلو. اذا هذا فيديو تتمه ديال سلسله ديال سلو ريفيزيتي. فوالا دونك غادي نديرو وصفه كريم شكون كريم كراميل بور سالي. الوغ ضروري غيكون عندكم جوج ديال الكاسرونات لان غادي نحتاجو الكاسرونه غنديرو فيها الكراميل سنيده غادي نذوبوها بوحدها. ها نتوما هي هذه، هذا ما كيتسمى بكراميل اسيك، يعني اسيك بوحدو ما فيه لا ماء لا حتى شي سائل اخر. دونك هكذا كنصحكم ديروا اناء ثقيل، يعني تكون كاسرونه عندكم ثقيله. لا ما عندكش كاسرونه ثقيله ديري الكوكوط مزيانه صافا تري بيان لافير راه تخدم لك امبيكابل. الو كنديرو كنشعلو عليه وكنديرو عافيه مهيله عندكم، تجهدوا عليه راه لا لهبتوه غيتحرق لكم، غادي يعطيكم الطيبه ديال الحراق في الكراميل ديالكم. دونك حنا ما عندناش الغرض به يكون فيه ديك الطيبه. دونك هنايا في الكاسرونه الاولى قلنا السنيده ديالنا، ومن الافضل كذلك تكون سنيده رقيقه باش كتعاونكم على الخدمه. الو هنايا في الكاسرونه الثانيه غادي ندير لا كريم فريش سائله. داكوغ انا كنأكد على هاد السائله حيت كاينه لا كريم فريش ايبيس، لا كريم ايبيس ثقيله. دونك هذه عندها خدمه بوحدها ان شاء الله راه غادي نخدموا بها. وعندي هنايا الزبده ملحه، اولا لا ما عندكمش زبده ملحه غادي ديروا الزبده وشويه ديال الملحه. حتى انا راه هذه عندي زبده عاديه غادي ندير معاها الملحه. دونك هنايا غادي نتسناو سنيده ديالنا تذوب. سنيده غتذوب، انا غادي نوريكم حتى غادي نشعلوا على الكريم ديالنا، حيت الكريم خاصها تكون سخونه باش ما يطراش لكم داك لو شوك تيرميك. يعني ملي غنزيدوها على الخليط اذا كانت الكريمه بارده وهذا الحراره طالعه بزاف غادي تسكر، غادي تحجر، غادي تجمع. دونك حنا باش يجينا كراميل زوين لا تيكستور مزيانه غادي نوريكم ساهله بدون تعقيدات كيفاش غادي تجيكم العمليه جد سهله. الوغ ها نتوما كتشوفوا دابا لو كراميل بدا كيتلون. راه كنحركو، انا نخليكم اللي زيد اللي ان الكراميل ما كيتحركش. ان توكا هذا انا ها نتوما غادي تشوفوه قدامكم كنحركو باش كنجيب ديك السنيده اللي مازال ما دابت الوسط. فوالا باش تذوب حتى هي مزيان بحال هكذا. وهنا غادي نديماري على لا كريم ديالي. منين يولي لكم بحال هكذا غادي نشعل على لا كريم ديالي وهو غادي نقص عليه بطبيعه الحال. هنايا هاهي الملحه جبتها وغادي نزيدو لا كريم ديالنا وهي سخونه. ردوا البال ملي تزيدوا لا كريم، ردوا البال راه كتفيض يعني. كنزيدوا المره الاولى، المره الثانيه كنحركوا مزيان العافيه مهيله، ومن بعد كنبقاو نزيدوا سون بروبليم. شفتوا مفيش مشكل، ما كيتسكر ما حتى شي حاجه. وكنزيد كنقص وكنزيد لو بور ديالي مع التحريك. وكنحرك حتى كيذوب، تذوب لينا الزبده ديالنا. ساهله العمليه. شوفوا ها نتوما ما تحتاجوا لا تصفيوه لا تميكسيوه حتى شي حاجه لانه مخدوم سو بروبليم. نحرك غير يذوب لينا الزبده. وغادي نطفي عليه سي بون. وها الكراميل ديالنا واجد.
الوغ لي في دابا غادي نصاوبوا الفاسوناج ديالنا. غنبداو باول كوش كتكون عندنا، اول طبقه في الشكيله ديالنا هي لو كروستيون. لو كروستيون شوفوا انا كيف قلت لكم هاد الوصفات تخدموا بهم في بزاف ديال الحوايج ماشي غير في السلو. دونك عندي هنايا الشكلاط بالحليب من النوع الجيد، شوكولا اولي غيش. الوغ وعندي هنايا براليني نوازيت، تقدروا ديروا براليني د اللوز. هذا شريته من الكوميرس. الا بغيتوا الوصفه ديال براليني لوز او لا نوازيت نديرهم لكم اون فيديو، خليوها ليا في الكومونتير. وهنايا عندنا لا كريب دونتيل او لا فويتين اللي معروفه الفويتين عندنا حنا هنا. دونك هاد بالنسبه لا فويتين كاين بعض المرات كتشريوها وكتبرد ليكم. شنو غادي ديروا؟ ماشي تضيعوها، كتسخنوا الفران ديالكم وكتدخلوها طفيو كاع الفران، سخنوه مزيان وطفيوه ودخلوها سرحوها في طاوه وما تسناوهاش غادي تقرمش في الفران، لا هي راه كتبقى لاويه. خليوها تسخن، خرجوها من الفران، ملي كتبرد عاد كتقرمش. داكو دونك هذا ما كان. الو عندي هنايا البراليني غادي نديروه هو الاول. داكو وعندي الشكلاط غيش ديالي اللي دايب، غنخلطهم هما الاولين وعاد غادي نزيد عليهم لا فويتين. دونك نخلطوهم مزيان وغادي نزيد عليهم الفويتين. شوفوا ممكن انكم ديروا كلشي في ماكينه وطحنوا كاع احسن. شوفوا نصيحه، خلطوا كلشي وطحنوه، يعني الفويتين براليني الشوكولا وطحنوهم. انا كنحاول نديرهم لكم مبسطين على حسب الناس كل واحد والله يحسن العوان. هما من الاحسن طحنوا. باش ما تبقاش لينا غليظه بحال هكذا في الكاطو ديالنا. على فكره هذه راه هي الطبقه اللي كتلقاوها في دوك الحلاويات ديال لا كريم اللي كنشريو من الباتيسري، كتلقاوها ديك لاكوش مقرمشه، هي هذه. يعني الا بغيتو تصاوبوا ان كاطو ديالكم ان اونطرومي تقدروا ديروا هاد الخليط في لا باز. فوالا دابا الخليط ولا عندي مزيان. هانتوما شوفوا كي كيولي ما كيبقاوش دوك ديك لا كريب دونتيل غليظه. دونك دابا هكذا هذا مزيان. دونك غادي نجيبو عندي نخليه على جنب هنا. هذا ممكن توجدوه قبل وتسخنوه في بان ماغي الا بغيتو تخدموا به. الوغ نخدمهم لكم على جوج شكيلات. عندنا لو مول، هادو دي مول سيليكون كيتباعوا موجودين دابا في الاسواق، فيهم عده مارك. انا غادي نعطيكم هذا دائري، هذا ديال لا مارك سيليكو مارت دائري. لا ريفيرونس ديالو اس اف 027 اس اف 027. المهم غير باش تعرفوا القياس ديالو. اللي بغات العبار اتوندي العبار انا غنوريكم العبار ديالو 4 سنتيم والعلو فيه جوج كنظن. اتوندي جوج. وهذا كيجي على هذا الشكل. نقول لكم لا ريفيرونس ديالو حتى هو سيليكو مارت دائما اس اف 026. هذا الطول ديالو هذا مستطيل 8 على 3 والعلو باش تعرفوا ملي تبغيو تشريوهم. من كاين ناس كيعجبهم داكشي بالتدقيق وانا كذلك 3 صافي. دونك هذا هما الشكيلات. كيف ممكن ديروا اي مول عندكم شكل، ما تبقاوش محصورين في الشكيلات اللي كنعطيكم انا، ديروا الشكل اللي يجيكم نتوما مزيان. داكوغ يلا. دونك هنا كنجيبوا معلقه وحده كنعبروا بها. غادي ندير دابا بحال دابا هنايا غادي ندير معلقه هذه في الخليط في المول.
سي بون. فوالا دونك انا غادي نخليهم يشدوا راسهم شي شويه، عاوتاني يشدوا راسهم غير شويه ماشي بزاف، حيت لا خليناهم يشدوا راسهم بزاف ودرت عليهم الصفوف ما غاديش يلصق عليه، يعني بحال غادي يتفرق عليه. دونك دوكو اي شويه يشدوا راسهم وغادي ندير عليهم السلو. المهم انا غادي نتلاقاو باش نوريكم كيفاش. الوغ ها نتوما شوفوا دابا كيف شد راسو شويه وباقي كيبان شي شويه سايح، يعني ماشي قصاه كاع في مره. دونك غادي نجيبو السلو ديالنا وغادي نعمر، وشوفوا ما غاديش نعمر حتى الفوق كاع، غادي نخلي حيت غادي نديرو لا باتا غلاسي باش غادي نسدو السلو ديالنا. فرتوه، حاول سلو فرتوه هكذا. نجرب لكم هكذا. فوالا وغادي نبقى نقادو بصبعي. سي بون. وغادي نخلي شويه د الخو فين غادي ندير لا باتا كلاص. دونك دائريين نفس الشيء نعمرو، نخليو جهد لا باتا كلاص. الوغ دابا غادي بعد ما قادينا الصفوف ديالنا غادي نديرو اون كوش فين ديال لا باتا غلاسي. الوغ لا باتا غلاسي انا غادي نخلي لكم الصوره ديال لا مارك اللي كنستعمل. هما كاينين عده مارك، دي جي اف، باري، كاين بزاف ديال لي مارك، كل واحد يخدم باللي بغا. الوغ كندير لا باتا غلاسي هنايا في بوش ياك، ندير الماريز باش نهبط هادشي اللي فوالا. من الاحسن نديرو بوش باش تعاونكم على الخدمه. فوالا كندير هذه لا باتا غلاسي شوكولا اولي. فوالا كندير بحال هكا، غادي نعمر وكنطابوطي وكنشوف الا خاصني نزيد فشي بلاصه كنزيد. هادي راه كتجي رطبه في الماكله، ماشي داك الشكلاطي غيجيكم قاصح، با دو تو. كنطابوطي وكنشوف فين ناقصني كنزيد. الا خرج بحال هكا مسحو ماشي مشكل. فوالا كنطابوطيو ديما المول ملي ديروا فيه تبغيو ديروا فيه الشوكولا شي حاجه ديروه في طاوه ولا شي حاجه باش تقدروا تهزوه، ماشي نديرو فوق الطبله ومنين نبغي نهزو يبدا يتكب ليا لو شوكولا ديالي ولا الخليط اللي سائح عندي، لا. دونك ديما ردوا البال لهاد القضيه. فوالا دونك دابا غادي ندخلهم المجمد، ماشي الثلاجه، المجمد، باش غادي نديمو ليهم حبه حبه حجره، يعني باش يجيوني مقادين. دونك نديرهم يجمدوا ونتلاقاو باش نوريكم لو ديمولاج ديالهم.
الوغ لي في فوالا بعد ما جمد لينا سلو ديالنا دونك كنديموليوه. شوفوا كيجي فريمون كيجي رائع. شفتوا عليكم هذا المول مقطع ليا من هنا. ديموليوهم وهما جامدين. انا غنوريكم واحد ديموليتو كان مازال ما جمدش كي غيدير لكم. ملي واش قلت لكم ما تخليوهمش يتفرقوا. هانتو شتي بحال هكا غيدير لكم بحال هكا، مي ماشي مشكل غندير له بحالها وغادي نطاسيه ونحطو هكا راه غادي يجي مزيان. دونك هكذا ندو هذا شو كيجيو فنين. عرفتي في المذاق راه كيجيو رائعين ومازال غنفركسوهم. يلا لا ميم شوز هادو قلعوهم هكا جنب. انا غنوريكم واحد الديفو وغادي تفهموا علاش. عشان نديموليهم كاملين نحطهم جامدين. شدوها كدفعوا من التحت وشدوا من الجناب. انا غادي نوريكم واحد لو ديفو فين هو بان ليا. ها نتوما شوفوا هنا جات بومبي. هذا شنو؟ السيده اللي معانا عطيتها دكاتو دكات بزاف، يعني المول تبزط كضحاكيه في الجناب عمر. شفتوا جات عنده كريشه. دونك حاولوا تخليوهم بلا باش يجيوكم بحال هكا في المنظر زوينين. دونك يكونوا بلا بحال هذا. شفتوا هانتوما يبان لكم هذا غيبان لكم عنده سداري بكريشه. معليش صافي. يلا عاد عليهم دك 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 ماشي مشكل. دونك حاولوا تخليوهم نقيين. يلا دونك عندنا دابا لا فينيسيون ديالهم. لا فينيسيون شوفوا دائما الزواق وهذا كتبقى مساله اختياريه ياك، غير هو انا غادي نعطيكم اقتراح وانتوما ديك الساعه اللي بغيتو. الوغ عندي هنايا غادي نحتاج واحد لادوي كانلي يعني مسننه بحال هكذا وفوش. لا بعدا ندير لادوي نسيت ندير لادوي هكا. انا هكا كنديرها نوريكم. كندير هكا كنزير وكنجي هكا فوالا صافي وكنبوشيها وغادي نديرها في هذا هنايا باش كيعاونني باش نقدر نتحكم في الخليط ديالي. الكاناش اللي سبق لينا وصاوبنا هو اللي بات لينا في الثلاجه. كتخرجوه واحد شويه قبل من الثلاجه باش نقدروا نخدموا به يكون هكا اسيمو باش نقدروا نديروا به دي غوزات. الوغ بالنسبه لا ديكوراسيون لقيت راسي خدامه صحاب اللي كيصور ساعك هو ما كيصورش. الوغ غتبان لكم راه درت لهم الكاناش وحيدتهم باش نوريكم. الوغ عندي اون دوي مسننه دونك كندير اون بتيت غوزاس. هذه فيها شي حاجه معليش. فوالا ندير اون غوزاس كومسا. الكاناش اصلا قليل عندي. فوالا دونك لا ديكوراسيون قلت لكم غادي نديرو لا غاناش وغادي ندير بلاتي تسمحوا لي نسيتي دوك. الوغ غادي ندير اون غوزاس قلت لكم وغادي ندير عليه لي كروستي بي من هنا شويه لي بغا هكذا. un petit peu de croustille بي et bien sûr le caramel. Les feuilles d'or تما شوفوا فeuilles d'or libre. انا هادو عندي هنايا دي فلوكون
فوي دور ديجا بري ا لومبلوا مقطعين، يعني اللي بغا يديرهم. شوف هادشي غير زاز ماشي بالضروره، يعني كتبقى مساله اختياريه. لي فلوكون فوي دور راه كيتباعوا واجدين، كاينين حتى لي فلوكون فوي ارجون. وكاينين لي كارني دو فوي. دابا نجبدهم لكم نوريك لكم. فوالا. الوغ اي بور لو كراميل انا غادي نوريكم. ها هما درت دي بتيت بيبات، بلاتي غير نقسم منهم. هو هذا نقص. فوالا هذا يا سلام، هذا سلو الانتكه. انا نوريكم هاد لي بيبات شحال كانوا كيجيوني عليهم ديال الاسئله، وصراحه اللي كنسولني جاوبته. ما يكذبوني. بالنسبه لي بيبات غنتسنى تيطلق شويه وغادي نخشي هكذا باش يجيو شادين راسهم. الوغ بالنسبه لي بيبات هادو كامل انا غادي نوريهم لكم. سي دي بيبات كيتباعوا عند مالي الحلوه، كاينين الصغار وكاينين الكبار. الطريقه باش كتخدموا بهم هذه الكراميل بور سالي ديالنا لا صوص. دونك غير خاص تكون شي حاجه جاريه شويه بحال هذه. الوغ هانتوما كيتبان لكم هنا عندهم واحد ديليميتاسيون، كنجي كنقطعهم من هذيك البلاصه اللي دايرين. الوغ باش غادي نعمرهم كنتكي عليهم هكذا، كنوركوا عليهم مزيان وكنخشيهم وكنخليهم نفس باش كيعمروا. ماشي كيبقى غادي كيطلع وكيعمر. ما عمراتش مزيان كنعاود نورك عليها وكنخليها ها هي غتبقى غادا طالعه وهي عمرات. صافي راه سهله. وكنمسحها بطبيعه الحال بالبابي من هنايا، وهي لا بيبيت ديالنا. دونك نتلاقاو باش نشوفوا التزيين ديال الشكل الاخر. الوغ بالنسبه لا فينيسيون ديال الشكل الثاني، انا الكاناج شوكولا اولي سالا ليا ما بقاش ليا، عندي كاناج بخاليني. نتوما غادي ديروا نفس الكاناج غير انا حيت سالا ليا وصافي. دونك باش نفيني لكم، دونك غادي نديروا 3 بيتيت روزاس ولا 2. شوفوا نتوما اللي بغيتو. انا هذا باقي شويه قاصح شاد راسو لان كان عندي الكونجيلاتور وعاد جبدته. دونك باش ندير لكم لا فينيسيون. الوغ هنا لا فينيسيون انا قلت لكم راه كتبقى مساله اختياريه. انا درت هنايا هاد لي ديسك ديال شوكولا بلوتو د لا باتا غلاسي. داكوغ بحال هكذا. دائما غادي ندير لا بيبيت، غادي نقسمها بيبيت كراميل هكذا، وغادي ندير لي خوستيبي. هادو راه كيجيو في الحطه راقيين، انا راه مكيبانوش ليا بكا. فوالا لا بغيتو دردروا عليها شويه ديال الجنجلان بوغ لو كوتي ديال نطلع لهم. عطانا هاد الشكلاط راه كنت درت عليه شويه ديال الجنجلان بوغ لو كوتي زعما غابيل بانه سي سلو. اي فوالا. دونك شوفوا انا درت لكم اكسبري هاد جوج شكيلات باش تعرفوا بان راه ماشي بالضروره نفس المول اولا نو با فورسيمون، غير المول اللي عندكم خدموا به. الذهب تيطير في السما. ولا لا j'en ai mis beaucoup. صافي اون فوا لصق في اليد كاع ما كيبغي يحيد. فوالا دونك نبريزونطيهم. هادو عندي دي بتيت كاسيت غادي نبريزونطيهم فيهم
هكا شوفوا كي كيجيو رائعين فريمون. بوشي في الماكله كيجيو زوينين. بيان سور غتخليو حتى يرجعوا لا طومبيراتور امبيونط عاد غادي تاكلوهم، يعني ماشي كيخرجوا حجره من الكونجيلاتور. لا باتا كلاصي راه كتبقى رطبه في الماكله سورتو ا طومبيراتور امبيونط كتجي زوينه. بيان سور لا كونسيرفاسيون ديال هادو بيسكو فيهم غاناش وفيهم كريم فريش اي تو خاصهم ثلاجه. هادي راه بيان سور سافا دو سوا، يعني ملي تبغيو تعطيوهم في حاله اذا ما درتوهم دي كوموند كوم سا ملي تبغيو تعطيوهم للكليان خاصكم دائما نتوما تانتيسيبيو باسكو لو كليون ما كيكونش عارف، يعني نتوما خاصكم تقولوا لو كليون فوالا راه فيهم مواد اللي تقدر بيريسابل، يعني تقدر ال تورن ولا تخسر، يعني خصكم ديروها في الثلاجه اولا كتحتفظوا بها في حراره المطبخ. اولا المهم نتوما اللي تقولوا لي كونساي لي كليون ديالكم توجور فو بارتي دو برينسيپ كو لو كليون راه ماشي ان شيف باتيسي و لو كليون ني با شي واحد اللي كيفهم في لا باتيسري. دونك فوالا كنتمنى انا نكمل هادو ونتمنى انكم تجربوهم وتخليو لي التعاليق ديالكم وتردوا عليا الخبر، لان فريمون تيجي بنين وشكل جديد، وان شاء الله مازال باقي نديرو شكيلات اخرين. وما تنساوش تشتركوا في القناه ديالنا وتفعلوا الجرس باش يبداو يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون اشاك فوا ملي نحطوا فيديو جديده، ودعمونا باش نديروا لكم فيديوهات جداد ان شاء الله.